يلا ابو ادم، هي القهوة قبل ما تبرد. الله يسلم هالديات. الله يسلمك يا رب. يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. لك ليش هيك القهوة خفيفة؟ لك ايش بعرفني والله، وقت سويتها كنت ملهوجه. ملهوجه؟ دخيلك، وشو اللي ملهوجه؟ حكاني ادم من بيروت. ادم حكاك من بيروت؟ الحمد لله. دخلك شو اخباره؟ عم يقول لي انه بده يخطب. شو؟ ادم بده يخطب؟ هو هيك قال لي؟ ومنين بده يجيب مصاريف الخطبة؟ هلا عم يقول لي انه هو بس بده يلبس خاتم هلا. ايوه، ومنين بده يجيب حق الخاتم؟ نحن معنا حق خاتم؟ ودخيلك على شو مستعجل؟ لاحق على الهم لاحق. هلا هو اول على اخر بده يخطب ويتجوز. وما قال لك مين بده يخطب؟ على قوله رفيقته. رفيقته؟ الله يوفقه. بس خلي ببالك، ها نحن مو قدرتنا نروح على بيروت، على بيروت ما في روحة. يا يعني معقول ما نوقف معه بهيك مناسبة ونسافر لعنده؟ ايه معقولة، شو فيها؟ العالم كلياتها عم تخطب وتتجوز على الهسي، لك حتى عم يموتوا على الهسي. هلا هذا الحكي سابق لأوانه، ما بعرف. هلا أنا ما بفهم، سابق لأوانه، متأخر على أوانه، من آخر لبيروت ما حنسافر، نقطة وانتهينا. ها.